متابعينا الكرام، السلام عليكم. احد المتابعين عنده Aveo، طلب منا نديرو له فيديو على طريقه توصيل الاسلاك تاع starter، لاخاطر كوبيت له la fiche وما عقلش على الخيطان تاعها كيفاش يركبوا. الفيشه تاع ال Aveo فيها اربع خيطان، parce que starter فيه deux bobinages، من بعد نتكلموا عليه. الفيشه اللي تكلمنا عليها ونقربوها نلقاو فيها اربع حروف، يعني كل خيط يلصق مع حرف، يعني تلقى فيها اربع حروف A B C D، وال circlips يكون صاد للفوق، ديما ال circlips صاد للفوق. وعندك هادو اربع خيطان، كل خيط يركب فيه حرف. شاير الحروف يجيو صادين العكس، يعني اللي دوك كيما هكذا، دوك ندور الفوتو، يعني الحروف تقراهم كيما هكا A B C D، بصح كنت تصددها كيما هكذا يجوك معكوسين، وال circlips ديما صاد للفوق. الخيط الاول هذا البنفسجي فيه bande noire يركب في ال A، والزاوج ازرق فيه bande noire ثاني يركب في ال B، والخيط الثالث اخضر بارد فيه bande كحله، bande noire، يركب في ال C. يبقى لنا الخيط الرابع هذا الاخضر القامح مع الحرف ال D. دير حسابك اخي المواطن، قبل ما تبدل starter لازم تيستيه، parce que فيه bobinage داخل. دير continuité كيما هكذا وتيستي ال bobinage تاعك كيما هكذا، الى sonna ال métrix يعني ال bobinage راه مليح مش مقطوع. وتيستي ثاني هنايا، وما تنساش كاين اللي يجي ال bobinage من ال quatre ومدو لل trois، الا ما صوناش ال bobinage راه مقطوع.